لكم متتبعينا الكرام، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. وليداتي، خواتاتي اللي في الغربة، وش راكم؟ راكم ملاح؟ بنياتي، وش راكم؟ راكم ملاح؟ وش راهم الجزائريين كامل القطر تاع الجزائر؟ ونقول لكم كل عام وانتم بخير. وليداتي، اليوم راح نوريكم كيفاش تحضروا، مثلا تشرو اللحم باش الشربه في شهر رمضان، كيفاش ديروا له. هذا اللحم تاع الشربه راني قطعته، شوفوا، morceaux morceaux، قسمه ندير هكذايا ودرتو في les sachets. ها هو هذا تاع الشربه، قطعته هكذايا ودرتو هكذا. نتوما ثاني تدبيره، هذه تدبيره درتها لكم. ودرت ثاني كيك الحمص، هذا الحمص راني درتو، هذا طايب، راني وريت لكم، راني دايرة فيديو ونحط لكم وتابعوني فيه. هذا راه طايب ثاني، خرجوا هكذا ديروا في الفريغو وخرجوا طيبوا به. وثاني تاع viande hachée ثاني شريت morceau وهاني رحيتو، هاني درتو ثاني هنا ثاني وجدتو، ما رحيهوليش انا، رحيتو وحدي. هذا راه مرحي باش ندير به البوراك ان شاء الله الا كنا حيين. تابعوني معايا كاين دوكا نوريكم كلش واش راح نطيب، ندير طيابات نوريكم هكذايا. هذا راح ندير، وديروا ثاني الا صبتوا شحمه ديروها ثاني قطعه تاع الشحم باش تجيكم بنينه ثاني تطلق في الشربه هكذايا. هذا دوكا نخلي واحد هنايا هكذايا. والحمص راني درتو في الفريجيد، يعني درت quantité ودرتها في الفريجيد، طيبت كيلو ونقصتو هكذا هكذا شوية شويه، درتو كي نسحق راني دوك جبت هكذايا. هادو دوك نوريكم دوزان تاع الشربه اللي راح نديرهم هكذا. تابعوني بنياتي الغاليين وتبعوا الحمص، خاطش الحمص راني دايرة عليه وصفه تاع الصفاير، تابعوني فيه باش تشوفوا الوصفة هذيك اللي درتها لكم تاع باش تبراو بالصفاير لولادكم كي يزيدوا بالصفاير واش ديروا لهم. تابعوني فيه، فهمتوا؟ تابعوني وتشوفوا باش تبراو بالصفاير، خاطش انا عندي وحده من العائلة تاعي مرضت لي بالصفاير، ديتها للسبيطار قعدت 15 يوم ما براتش. مالا لقيت واحد ينحي الصفاير في وقت كورونا، قال لي ما نقطعلكش الصفاير خاطر رانا في كورونا دوكاتيك. مالا عطاني باش ندير الوصفه، كي عطاني الوصفة هذيك راني درتها لكم في الاخر، وتبراو ان شاء الله وتولي لاباس عليكم. تبعوني فيها، المهم تبعوني فيها، هذه هي، وتبعوني ان شاء الله. كملوا معايا بنياتي. هذا اللي قلت وريته لكم، هذا اللحم كنت كان في الفريغو، قطعته صغار صغار تاع الشربه وهاني درتو في الفريغو. نتوما ثاني ديروا هكذا كيما انا. والحمص ثاني ها هو، وثاني كلشي نديروا لها الشربه، نديروا لها الزروديه ونديروا القرعة ونديروا طوماطيش، حبه طوماطيش، واللي عنده بزيادة يدير طوماطيش مليحة في الشربه. ونديروا ثاني تيك الفريك، الشربه تاع الفريك. ها هو راه الفريك، راح ندير بالفريك، ها هو راه. بعدك نغسلوا هذا الفريك، هذا نغسلو بعدك نديرو بيض، وريتكم هكذايا. ثاني تيك واش نديروا له؟ نديروا له الحشيش مقطفه، ها هو الحشيش مقطفه، نديروا له ربطه قبل، نديروا له ربطه، والاخر يكون مقطع هكذا الربطه، سمحوا لي اعتذر منكم، الربطه هذه قطعوها، هذا خلوه هكذايا، هذا تشوفوا فيه خلوه هكذا، وهذا رموها هكذا في الشربه هكذا، غسلوها مليح مليح ورموها في الشربه. وديروا ثاني الخصان تاع النعناع، بعدك نحوه كي طيب، قبل ما ترموا الفريك نحوها، هذه نحوها، هذه برك ديروها بتطلق لكم البنه مع النعناع. ثاني تيك ديروا النعناع ثاني كيجي بنين مع الشوربه. ها هم ديروا شطب شطب، وهذا الصغير خلوه، هذا نقطعوه بعد تيك، هذا نقطعوه كيما هذا مع الحشيش. ها هو الحشيش مقطع، هذا بعدك نديروه كي نحو هذا نديروه مع، نوريكم كلش الحاصون، نوريكم، تبعوني ونوريكم كلش. هاي وراهي. ونديرو ثاني كلشي نديرو فيها. انا ما نطيبش بالسمن الشربه، ندير هاي الشحمه نديرها، هاي تشوفوا فيها هذه الشحمه في اللحم، هاي وراهي، هذه نتلاقاها مع الشربه، ونديروا الملح، نديروا الطوماطيش مصبره. الطوماطيش مصبره ماشي غير هذه، ندير زيادة غير برك درت لكم نوريكم. وفلفل الكحل، طوماطيش ديروا 3 مغارف هكذا، 3 مغارف هكذا باش تجيكم بنينه الشربه، على حساب واش راكو راح ديروا في القدرة، خاطر انا راح ندير عائلة يسمى راح ندير بزياده، كلش بزياده، هاني زروديه بزياده، هذه بزياده، كلش بزيادة هكذايا. وتابعوني دوكا تيك نزيد ندير لكم ثاني تيك ها كيفاش نديروا اللحم، دوكا نديروا غير اللحم برك هكذايا، نديروا اللحم ونديروا البصل، نديروا البصل زوج حبات، خاطر الشوربة تحب البصل بزيادة هكذايا هكذايا، البصل بزيادة ديرو. وهادو اللي وريتهم لكم قبيلة، هادو حتى يتقلى، هادو حتى يتقلى نرموهم هكذا كيما راهم، وبعدك نرحوهم في ال mixeur. هادو كي نخرجوهم كي يطيبوا يتلقوا البنات تاعهم في الشربه، نخرجوهم ونرحوهم باش يزيدوا يتلقوا البنات تاعهم هادو هكذايا. ونديروا دوكا واش نديروا؟ نديروا غير البصل برك يتقلى مع بصل واللحم يتقلب هكذايا، يتقلب الزيت ديروا غير شوية هكذايا، وفلفل الكحل، هاي شوفوني هكذايا، فلفل الكحل والملح، وزيدوا الطوماطيش. الطوماطيش انا دوك نزيد تاع هذه، ندير لها تاع الحب ثاني تيك شفتوها. هكذايا، ونديروا لها شوية ما ثاني باش ما ينحرقش. دائما ديروا شوية ما باش ما ينحرق لكمش، بصح كي يكون يتقلى باش يتقلى لكم مليح مليح. خلوه يتقلى، خلوه يتقلى مليح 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 باش يجيكم بنين. هذه هي، وتكملوا معايا وتابعوني بنياتي الحباب الغاليين. هكذايا هاكو، هذه في بداية رمضان، يجوز عليكم بالصحة والهنا إن شاء الله، حياتكم وحياة وليداتكم إن شاء الله، ورمضان كريم وليداتي، وتابعوني. تتقلى دوكاتيك، وبعد ديك ديروا لها مسخون، ما ديروش ما بارد. كي تشوفوها تقلات مليح مليح ديروا لها مسخون. هذه هي، هاني هاو الحمص فيها كلش، ديروا لها مسخون هكذايا. هاني رميت هذاك الحشيش ورميت لها النعناع، ها هو راهم، خليهم هكذا. ومن بعد كي تعودوا راح تمرقوها ديروا لها الفريك، هادو نحوهم، هادو يكونوا تلقوا البنه. هاي تابعوني حتى للنهاية. هاني دوكا ديك درت الماء، هاي تواسات، هاني درت الماء، هاني دوكا ديك نرمي الخضره، هاي رموها هكذايا حب هكذايا، بعديك نحوها في ال mixeur هكذايا هكذايا هادي، وبعديك نرحوها في ال mixeur. هاني زدت لها الماء دوكاتيك، وهاي طيب دوكاتيك، وكملوا معايا تبعوني وليداتي. الخضرة اللي درناها قدامكم، طوماطيش وزروديه والقرعه، ها مراهم، انا رحيناهم، ها مراهم. دوك نرجعها للمقله القدرة، هاي وراهي هاني درناها. دوكا ديك نديرو لها الفريك، دوك نوريكم الفريك، نرمو لها الفريك. هاو الفريك بعد ما غسلناه، هاو بعد ما غسلناه، هاو دوكا ديك نظفو، غسلوه مليح، ديروه لداخل الباسينه وغسلوه مليح. شوف كيش يولي، هذا هو الفريك، ديروه. ها شوفي كيفاش ولا، كيفاش وريتوكم قبيلة، غسلتو مليح مليح، ديروه في الباسينه باش يغسل لكم مليح مليح، غسلوا شحال من خطره باش يرجع لكم هكذايا. ودوكا تيك نديروه، ها شوفوا معايا هكذايا، نديرو على بكري الفريك يطول باش يطيب الفريك، خلوه يطيب بزاف بزاف الفريك خاطر يطول. ال vermicelle بالخف طيب، بصح الفريك يطول شوية. ها هو راه وانا درتو قدامكم، هاني درتو قدامكم، ها شوفوا هاني درتو، نحيت الحشيش هذاك تاع، هاني نحيت الحشيش هذاك اللي درتو دابا الاول، شفتو الحشيش وقطفه، هاني نحيتو كامل، هاني موسيتو. دوك نرميلو شوية حشيش مقطفه، نقطع هكذا هكذايا مع النعناع هكذايا، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. هاي الشربه كيفاش جات، هاي شوفوا هالشربه كيفاش جات معاكم، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ولادي العزاز الغاليين، هذه شربه الفريك اللي كنت درتها معاكم، تابعوني في الفيديو تاعي ان شاء الله. هذه هي الشربه تاع الفريك اللي نديروها، هذه من بكري يديروها، وتحبوا ديروا فوقها النعناع هكذايا، نعناع وشوية حشيش ثاني هكذايا هكذايا، وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهم الديول ثاني نتكلم على الديول، جبت لكم حتى حمود بوعلام سيريكتو، ها هو حمود بوعلام، هذا من بكري كاين نحطوه في الطوابل هكذايا. وشهيتكم في الجنة ولادي العزاز الغاليين، وصحة فطوركم، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، ورمضان كريم. هاي بقاو على خير وليداتي العزاز، بقاو على خير.